تخيلوا معي هالمكنسة الصغيرة خفيفة أنيقة لكن قوتها خارقة ب650 واط، تصلح لتنظيف الأماكن الصعبة زي الشباك أو حتى حواف الطاولة، وتجي مع ملحقات مختلفة عشان تسهل عليك تنظيف الأماكن الصعبة والصغيرة، وسلكها بطول 5 أمتار يعني ما تشيلين هم تنظيف المساحات الكبيرة، مثالية لأي مكان تحتاجيه، وأصلا هي صغيرة تاخذيها وين ما تبي، يعني راحة ونظافة، مكنسة تستاهل بيتك الجميل.